ماشي حشومه عليكم في هاد المشية السبسه، الحراقه اللي مشاو يحرقوا، الحراقه اللي مشاو يحرقوا لسبته. تخيس اخاي، تخيس. دابا شوف معايا بنادم فين وصل، الانسان فين وصل. تخيس غيقطعوا داك البحر، داك ال grillage الثالث، غيقطعوا البحر. بنادم كيدوز كيشوف واحد كيموت حداه كيغرق وما قادر يشوف، ماشي غير واحد، الالاف د البشر. واشي كيزطم في شي، واشي كيزطم في شي، شي كيزطم في شي. وكيشوفوا بنادم دابا غادي كيعوم، كيشوف واحد كيموت حداه وما قادرش، شنو اللي ما مخليهش قادر؟ الانانية. ان الانسان ولا كيفكر في راسو بزاف، كل واحد كيفكر في راسو، الانانية. علاش كتشوفوني كنهضر انا في هاد المواضيع ديال النرجسيين وفهادشي؟ انني عارف انا البنية ديال الانسان كيفاش دايرة، ما كنشدش ونهضر. هادشي راه كنعيشو انا يوميا برا، كنعيش كنشوف، كنخرج، ملي كنخرج من الدار كنبدا كنحلل وكنشوف تصرفات ديال الناس، كيفاش الناس ما كيتعاونوش، كيفاش الناس وصلوا لواحد ال niveau هار ديال الانانية. وهذاك بصريح الكلام كيتسمى ال niveau ديال الشر. الانسان ملي كيولي كيفكر غير في راسو، يعني راه لبس الكسوة الشر، اللي ما غيقدرش ما يبقاش يرحم، ما كتبقاش فيه النزعة ديال فاذا الموءودة قتلت، كتموت فيه داك المودة، داك الرحمة ما كتبقاش فيه. كنت صنت لواحد الفيديو كيعاود الدري دابا وكيبكي حدا الكاميرا، كيبكي، قال لك كنشوف، قال لك شفت 3 ولا 4 كيموتوا، قال لك وما قدرتش. شنو اللي ما خلاكش تقدر اخو؟ انا كنكون كنعوم غير بوحدي في البحر، شي خطرات كنعقل على راسي كنمشي للبحوره وشي بلاصة شي واد كنبدا نعوم، وكنبقى انا كنعوم وكنحضي حاضي، واخا ما maître nageur ما والو كنحضي، كنشوف الدراري هذا غيدخل، هذا عندك توقع له شي حاجة، كنشوف شي واحد كنكرا فيه راه تالف ولا في وسط الماء، كنقرب حداه ونبقى نحضيه من البعيد، حتى الا كانت شي حاجة ولا حسيت به فعلا كيغرق نقرب لعندو دغيا طق نعاونو ونخرج. عاد نكون انا مال هاد السبسه هادي ولا هاد ميريكان ولا هادي زعما الجنة، راه بحال كي ميريكان كي المغرب كي كلشي بحال بحال. الميريكان حتى هي راه عامرة بالسخط، حتى هي راه كاين بنادم راه ما كيلقى ما ياكل تما. حتى ميريكان براسها، هاد ميريكان اللي في الحصونه بيا، ميريكان شنو هي هاد ميريكان زعما؟ هي اللي كتامر الشتا طيح، ولا بقى بنادم يتخرطز علينا ولا يبغي يخرجنا على الحق ولا على الحقيقة ولا شنو. بنادم غادي مكسل، شي كيزطم شي واحد، كيشوف الدراري الصغار كيموتوا حداه غارقين دينهم والديهم، كاين اللي داخل هو ولادو ولا كيعرف يعوم لا هو لا ولادو، داير لهم داك البارين هنايا بقاو كيشربوا له تما الماء، وبنادم كيدوز من حداهم الشباب وما قدرتوش اصاحبي تعاونوا، كتفكروا في راسكم. شكون اللي حسن اصاحبي؟ الروح. قال لك عتقوا رقبة بنادم، الا نقدتي الروح كانك حييت الناس جميعا. الا عتقتي واحد من الموت بحال حييتي دوك، بحال حييتي العالم، الكره الارضية حييتيها. انت الهدف ديالك باغي تقطع السبسه. انا بعدا التسليم، كنطلب التسليم من بنادم. انا غير داكشي اللي كنشوف بعدا النهار كامل برا راه بزاف، عاد هادشي اللي كتشوف هذا راه حنا كنناقشوا الامور اللي هي نفسية لداخل المجتمع، البنية ديالو. حنا ماشي شغلنا في هذا ولا في الدولة ولا في هذا ولا اللي كي البرلمان ولا شي. احنا خصنا نشوفوا لا يغير الله ما بقوم حتى، خصنا نشوفوا راسنا. احنا ما مربوطينش مع شي حد، مع بنادم. راه كل نهجه كتعلق من كرعه. بنادم يبقى يفكر اصاحبي، يكون بنادم يكون راجل اصاحبي، راه الرجله صعيبة باش تكون راجل. راه خص بنادم يكون بعقلو، ما يكونش كيفكر غير في راسو. كنشوف واحد حدايا كيموت وما تعاونوش اصاحبي، انت باغي تقطع، ماشي غير واحد ولا جوج، 10,000 د البشر غادية، اغلبيتهم الشباب. كيشوفوا الناس مساكن مقدمين غاديين، الجهل ديالهم، جاهلين الحقيقه، ما عارفينش، وغاديين للموت بيديهم. وبنادم كيدوز محداهم كيشوف راسو غيزطط، كيزطم. كاين قال لك، كنا قال لك شي وحدين كيزطموا على بنادم في الماء كاع، مات، كيزطم عليه في الماء، سيد غارق تحت الماء، كيزطموا عليه وغاديين، ماشي واحد ماشي. فين باخي؟ عاد كتقول لي انت تناقش، شنو غتناقش هنا؟ شنو غتناقش هنا؟ تناقش السخط، السخط ديال الله سبحانه وتعالى، سخط على بنادم، ولا بنادم سخط على راسو، ولا بنادم حماق، ولا خرج له العقل، ولا الله اعلم. اللي ماشي تناقش بالك عليا. بنادم ديال دابا، الصراحة الله، بنادم ديال دابا حاليا الا من رحم ربك، اللي مازال فيه داك الفطرة ديال الانسان، انسانيه، عنده بنادم عزيز كيعتق، اي كيعتق الا ما يلقى ما يعتق كيعتق، واخا يكون ما عرف فين غادي، ما يمشيش كي لداك البلاصة حتى يعتقك انت، لان كيامن بالله. الله الا بغاك تمشي لداك البلاصة غتمشي، ولكن الله دوزك على واحد كيموت حداك، دار لك امتحان واش القلب ديالك حي ولا ميت. لا حول ولا قوة الا بالله. تحية للمتابعين ديالنا. انا كيعجز اللسان ديالي على الهضرة بزاف، داكشي بزاف ما كيتوصفش.